أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقهط والمرض والعلم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في لوح القلم. سيد العرب والأجم. جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الزحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كافي الورى مصباح الظلم. جميل الشيم شفاع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والميراج سفره وسدرة المنتهى مقامه. فقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجود. سيد المرسلين خاتم النبيين شافع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة للعاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين. صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين. جد الحسن والحسين مولانا ومولى ثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وصحابه وسلموا تسليما.